السلام عليكم الخوت، معكم سفيان من مروكن لادز. اليوم جينا باش نديرو واحد ال review على واحد الفيلم ديال باتمان اللي خرج مؤخرا سميتو باتمان نايت فول. السلام، معكم ربيع. هاد الفيلم اللي غادي ن présenter اليوم inspiré من واحد ال comic اللي بنفس السميه، حتى هو سميتو باتمان نايت فول، وهو واحد من احسن الكوميكس اللي خرجوا في دي سي، وهو اللي فيه scenes iconiques بحال اللقطة مثلا ديال بين فاش هرس باتمان ظهرو اللي كاينه في الفيلم ديال دارك نايت رايزز. وهذا ال comic معروف، داكشي باش ت adapta هاد الفيلم. هي عندك الحق اخويا ربيع، هي من نيت فين المخرج الغني عن التعريف كريستوفر نولان ت inspira باش يدير الفيلم ديالو اللي كان فيه نيت باتمان interprétاه كريستيان بيل وتوم هاردي كبين. اي، وحنا اليوم جينا نديرو réaction عليه و après غنديرو review، نشوفو واش صرعوا l'animation ديالو، واش خداو copier-coller ال contenu ديال الكوميكس. هو الصراحة انا مهايبين على ال trailer، بنادم دوا عليه بزاف، حنا مهايبين عليه حيت هادي راه واحد l'histoire اللي بنادم كان كيتسناهم يديروا لها فيلم ولا شي adaptation راه مده دابا. المهم ما تكون conforme داكشي كاين في الكوميكس، حيت ال comics vraiment قديم، donc خصهم يسرعوه. الصراحة هي من ناحية excité راه excité، راه كلشي تيعرف باتمان والقيمة ديالو في العالم ديال دي سي، وما عرفتش واش بنادم غادي يكون familier، plutôt familiarisé مع هاد القصة هادي. en tout cas حنا غادي نشوفوا ال trailer هو الاول، ومن موراها غنديروا عليه des scènes، زعما غندير réaction scène par scène عليه، ونشوفوا واش صراو هاد ال comic حيت هربان نيت بزاف، ونشوفوا نيت ندويو على les références اللي غيكونوا. اي، ولكن دابا ال plan قبل ما نشوفوا ال trailer غنسولك واحد اللعيبه، شنو هي ال scène اللي كتقول عليها، كتقول على الله ما يخسروهاش؟ دابا انت قريتي الكوميكس قبل، كتقول على الله ما يخسروش ديك ال scène. ولا راه باينة la scène اللي غادي نقول لك شنو هي. ياك؟ ديال نتفرجوا. ديال البين غادي يقرد الباتمان ظهرهم ولا. بغى يطفشو، باتمان. هو صافي خويا، الصراحة هذيك هي احسن scène في الفيلم، هو على الله يسرعوها. نشوفوا ال trailer اخويا وديك الساعة نحكموا، سير على الله. يلا سير على lancer trailer. شوف هذاك الزبيوش اللي نعيط لك يجي لعندي. ولا مطحبس. يلا اخويا سفيان غن lancer trailer. على مولانا. Gotham City needs Batman. Batman, you haven't slept since Arkham exploded 2 days ago. Maybe we should ask John Paul for help. His training is coming along. We're all that stands between those inmates and the fall of Gotham. L'animation مصروعه. They say you are the صراحة. greatest detective. And yet you did not see this coming. ال badass. I intend to break you. Then give it your best shot. وي وي. Let chaos reign in Gotham. غيقردك مولاي. We have to help Batman. Suit up. اوه ازاري. Well, that's a gritty new look for the Dark Knight. Something else is going on out there. الريدلر. غير. Come get some! اوه المعلم. دري نايت وينغ. Must pay. واو، كي جاك ال trailer اخويا سفيان؟ واخويا شنو نقول لك، ابا ربيع، بلي شي مصروع، كتحسنيش بال vibe ديال ال comic كاين في الفيلم، animation مسطيه هربانه. واش بان لك انت؟ هو شوف الصراحه، ولكن الصراحة اللي عجبني هو انهم captuراو بين كيف ما خصو يكون، فهمتي؟ ما داروش ديك ال version اللي دار في الفيلم ديال كريستوفر نولان، صرعوه كيبان خونا عملاق، كيبان خونا قبيح. حتى الباد فاميلي راه بان، donc sûrement غيديروا adaptation مزيانه لل comic. دابا حتى اللي ما عندوش des idées على الباد فاميلي، راه السمية ديال باتمان فهمتي؟ دابا الا بغينا نشرحوها بلا ما نطولوا فيها، راه الباد فاميلي هي السمية ديال باتمان وولادو، دوك روبين ودوك اللي كيكونوا معاه، كاينه بات جيرل، كاينين باربرا. بزاف. دابا دخلنا، اللي جيت ندخلوا في الديتاي خويا ربيع، عاد بقيتي تما. الصراحة ترى داكشي علاش. واحد ال monde اللي كبير بزاف، mais باتمان تيكونوا معاه بزاف ديال les versions ديال les روبين، بحال تيم دريك، سميتو ديك جريسون، يعني كاين بزاف ديال les versions تيكونوا مبريهم، وكل واحد عنده واحد l'histoire ديالو اللي فهمتي عندها واحد deepness ديالها، عندها واحد le thème ديالها. Oui, c'est vrai, c'est vrai. راه حتى في الفيلم عجبني ال plan ديال ت inspirاو من الكوميكس كيف ما هو، خلاو فهمتي، خلاو باتمان بال style ديالو، بالرسم ديالو واللبسه، حتى ال villains اللي جابو فهمتي صرعوهم، داروا adaptation مزيانه. بحال قلتي خوتنا ما باغينش يغلطوا، بحال كيما الافلام الاولى ودابا كتلقاهم كيت inspira من الفيلم ولكن كيبدل شحال من حاجه، بنادم ما كيعجبوش الحال. وحتى ال costume وال design ديالو راه داكشي جابوه تقريبا لاصق. ما كذبتيش في هذا ال plan هذا الصراحه. دابا انا ما كرهتش نبقى ندوي انا وياك في ال détails بزاف وعلى l'histoire، بما اننا بجوج قارين ال comic، ولكن غير غادي نسبوليو على الدراري الفيلم كامل. هو الصراحة mais شوف، حنا غادي نهضروا سطحيا. كي جاك ازرايل بان في واحد اللقطات. خويا، غير واحد le point اللي بغيت نضيف على هاد la question اللي قلتي لي اخويا ربيع. انا ماشي كان زعما، غير هو sûr ان شحال من واحد ما عندوش واحد l'idée على داك ال personnage كي داير. دابا جو حنا باش كيف ما قلتي باش ما ندخلوش في ال détails. دابا ديك ازرايل واحد خونا سميتو جون بول فالي، ودابا هاد ال caractère هذا فهمتي underrated، ما كيعرفوش بنادم بزاف. هو واحد ال caractère اللي كيولي باتمان في واحد الوقيته، وبلا ما ندخلوا في ال détails فهمتي غنسبولوا الفيلم وغادي تفرجوا. هاد ال caractère هذا راه بنادم قليل اللي كيعرفوا، mais caractère واعر. الا كان كيعجبك ال hate ديال باتمان وداك الشيء راه غادي يعجبك هاد ال caractère. ولكن انا اخويا ربيع بغيت نرجع معك واحد le point ديال قبيله. ها شنو هو؟ كي جاك اخويا باين AKA قاهر الظهوره؟ كيف رقع الظهور مولاي. فهمتي داير بالسيف، تقلب عليه في LinkedIn تلقاه فهمتي back breaker. خويا شوف، الصراحة ناضي. بنادم دابا كيعرف غير ال version ديال توم هاردي، ولكن راه باين راه هربان. دابا راه شحال من واحد بالنسبة ليه راه ديك هي ال version ديك ديال توم هاردي، هذيك هي ال version ديال انه خونا ديما ضارب داك الجيلي ومعري وكذا. ما هو شوف، الا كان كيعجبك هاد ال style ديال الافلام كيف ما قلت لك خاصك تفرج في l'animation ديال DC، راه هربان على الافلام. راه بنادم كيتفرج غير في افلام اللي كيخرجوا في السينما وهادشي، ولكن l'animation ديال DC هربانه. انت شكون متفق معاه؟ لا بصح ما كذبتيش، راه عقلتي صاتني مشينا تفرجنا اول مرة في باتمان Long Halloween و Dark Knight Returns. ويلي هذوك هربانين. شوف، حتى هذا غيكون بحالهم وغيكون احسن. نتعقل عليه فاش غنتفرجوا فيه ان شاء الله وغنديروا réaction ديالنا وغيكون احسن. بصح هو باين اخويا راه دارو كيبان نيش شرير يلا بصح. ترى مقدر غيقسم لي دارو هو normal، وهذا هو باين اللي خاصو يكون عملاق. واحد خونا اللي عملاق، كتقول كيفاش باتمان غيسلخوه كيسلخو. ولكن قول لي دابا انت قريتي ال comic تاعي، شنو هي اللقطة اللي فهمتي بغيتي تشوفها هنا في الفيلم؟ خويا شوف، انا اللقطة دوينه على هذا الباتمان فاش غيفرقع عليه ظهره، ديال بين فاش غيفرقع عليه ظهره، هذه اللقطة ما هضروش عليها. ولكن بغيت نشوف هذيك اللقطة فاش غيضارب مع كيلر كروك فهمتي. فدابا حيت هو في ال comic راك عارف شي ال plan كيخليه حتى كيتسخسخ مع ال villains الاخرين. انا بغيت نشوفهم ضارب مع كيلر كروك ولا شي لقطات ديال الجوكر ولا شي حاجة بحال هكا. وانت شنو هي اللقطة اللي بغيتي تشوف؟ خويا انا ديما كيعجبني ال rematch ديال باتمان وبين. ولكن دابا ال rematch راه يقدر يكون في الفيلم الثاني، ما حنا غادي نشوفو ما عرفناش. ما قال لك لا trilogie. دابا حنا كندويو comic wise. comic wise لقطة هربانه حتى هذيك اللقطة زوينة اصاحبي، غتفكرك في Dark Knight Rises. لما كنتيش مفرج الافلام غتفكرك في Dark Knight Rises جاية. واحد ال review يكون honnête ديالك. خويا ال review عجبني، انا ما نكذبش عليك. دابا غادي نسالي وغنحبسوا هذا الفيديو وغنعاود نتفرج فيه جوج مرات ولا ثلاثة ناخذ نشوف شي لقطات. ال review مزيان، هو شفنا بزاف ولكن review ناضي. انت شنو هو ال review ديالك؟ شنو هي ال prédiction ديالك؟ شنو كتقول مثلا الفيلم غيكون ناضي، غيكون خايب، غيكون محشر؟ شنو كتقول؟ انا شي غير احترموا ال comic، انا sûr certain غيكون فيلم ناضي، حيت اصلا les films ديال l'animation ديال DC rarement، vraiment rare فين كيفلوبيو، وهذا باينة فيه ماشي flop. هذا باينة فيه ماشي flop، شامل l'animation ديالو باينة فيه ماشي flop. ولكن وقولي على هذا الحساب هذا شحال تعطيه في ال rating نتاعي لحد الساعة الا جينا نتبازاو على ال trailer؟ مولاي سمعنا مولاي، انا كيبان لي باتمان كنعطيه 10، انا ما تهضرش معايا في هادشي. انت راه انت راه واحد ال fanboy ديال باتمان قاتل. خويا راه ماشي شي واحد غنمشي لراسي، ولكن دابا انت شحال انت شحال تعطي؟ ارقام في ال box office داخله ب 10 دراهم ديالي، انت شحال تعطي؟ شوف انا غنعطيه 8. علاش؟ باش نخلي ديك la marge فهمتي ديال اما الا كان فهمتي داكشي اللي كنتسنى غيكون راه غنعطيه 10 انا. شوف حنا مخير غادي نشوف واش غيتبدل مورا الفيلم ولا لا. انا بالنسبة لي 10، انت بالنسبة لك 8، غادي نقيدوها، ولكن مورا الفيلم غنشوف واش غيتبدل ولا لا. OK قبل ما نساليو اخويا رامي، بغيت واحد السؤال نسالو به الفيديو هذا، واحد la question غادي نسولو بها بنادم اللي فهمتي اللي غيتفرج في الفيلم. شنو هي احسن version الدراري ديال باتمان اللي تفرجتوا فيها؟ اي هذه لعيبة مزيانه. شوف حنا ما كاين لا subscribe لا والو، حنا عطاونا غير احسن acteur ولا احسن version ديال باتمان تفرجتوا فيها. شوف animated، live action، شفتوها في fan film، شفتوها في comic، اللي بغيتو، حنا عطونا احسن version. وما تنساوش الدراري بحال ديما الا عجبكم هذا ال contenu هذا وبغيتونا نبقاو ندويو عليه بزاف ديال الافلام وديال les comics وديال ال gaming وديال les animes، راه فيديوهات قصار فهمتي باش ما تملوش entre parenthèses، ونبقاو نبارطاجيو معكم ديما. خليو لنا الراي ديالكم. اي حنا شوف عندنا اصلا بزاف ديال les games تا هما، بغينا نديرو واحد الوقيته، فهمتي، غنشدو شي game غادي نبغيو ندويو عليها ب l'histoire ديالها بحال هكا، غير هي فهمتي غيكون واحد ال walkthrough غنبقاو ندويو عليها. عندنا games بزاف حاطينهم في la liste، منهم 007 First Light، هذيك الشيء غادي نبداو من بعد، وحنا شادين غسون، فهمتي، غنديرو فيديو ديال ال gameplay وال comics وهادشي. وعلى مولانا، قطع الله يدير الخير. يلا قطع الله يدير الخير، ان شاء الله والخوت. ان شاء الله.